هو في حلاوة وجمال بالشكل ده؟ السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت بالعجوة، وهنعمله بالزيت، مش هنحتاج لزبدة خالص، وكلها مكونات بسيطة جدا وهتعمل معانا كمية كبيرة حلوة جدا كده. الصبح لما ناخد واحدة ولا اتنين ناكلهم مع كوباية لبن يدونا طاقة طول اليوم. حد هيجي يقولي واحدة ولا اتنين ايه اللي نفطر بيهم؟ ايوه كفايه قوي، واحده ولا اتنين ولا تلاته حتى بالكتير، عشان حجمه كبير. على الرغم من ان العجوه عباره عن تمر مطحون بدون اي اضافات، بس طبعا بتبقى مسكره قوي علشان ما ناذيش نفسنا وترفع سكر الدم، فنكتفي بكميه صغيره قوي، وكمان علشان نوفر. امال ليه يعني؟ مش لازم نفطر بنص كيلو يعني عشان نشبع. يلا بينا نبدا على طول. بس لو اول مره تشوفوا قناتي انا مش شاهي، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك وشير الفيديو ده لو حبيتوه. ويلا بينا نبدا على طول. اول حاجه هحتاج كوبايتين من السمسم الابيض. هسخن طاسه واحمصهم فيها على نار متوسطه، وافضل اقلب فيهم كويس قوي من كل ناحيه علشان السمسم سريع الاحتراق، فنخلي بالنا قوي. بعد ما بياخد اللون الذهبي الحلو ده نشيله بسرعه من على النار ونفضيه في طبق كده واسع، ونفرده كده يكون بعيد عن بعض شويه، ونخليه لغايه لما يبرد خالص، علشان لو سبناه في نفس الطاسه او في طبق صغير فوق بعض السخونيه اللي فيه هتخليه يتحمص بزياده ويتحرق. وبعد كده هجيب عندي قالب من العجوه اللي هو التمر المطحون، وزنه تقريبا كيلو. هقطعه كده وهحط عليه ربع كوبايه من الزيت او السمنه زي ما انتوا عايزين، بس انا حطيت زيت. وبعجنه كويس قوي مع بعض لغايه لما يبقى طري كده عندي وناعم. ممكن نحتاج شويه زيت زياده كمان لغايه لما يبقى طري معانا وسهل في تشكيله. اللي خلاني بقى ان اعمل الوصفه دي دلوقتي ان العجوه دي عندي بقالها تقريبا سنتين، بجد مش بهزر. موجوده في التلاجة ونسيتها، وكل شهرين تلاتة اقول هقوم اعملها وانسى، فخلاص بقى كفايه كده عليها. حلفت عليها لاقوم اعملها حالا علشان صلاحيتها هتدي عليا. باخد حته منها كده وببرمها وبعملها صوابع طويله كده، الحجم اللي انتوا عايزينه، حبينا تخينه رفيعه زي ما تحبوا. عملتهم كلهم بالشكل ده، وبعدين بجيب منديل وبطبطب عليهم بالمنديل بالشكل ده علشان يمتص زيت الزياده. انا استخدمت كميه مناديل ما استخدمتهاش وانا بنشف وشي. مش هخبي عليكم بقى، وانا بحط الزيت في حبه كتير كده نزلوا مني، فبدل ما اشيلهم قلت لا مش مشكله هخليهم وهعجنها. بس دي كانت النتيجه، ان الزيت طلع زياده. فانتوا خلي بالكم بقى وما تعملوش زيي وما تخلوش الزيت يقع منكم كده بزياده. دلوقتي هحضر العجينه. هحط في الخلاط كوبايه من الزيت، وعليها 3/4 كوبايه من السكر، ورشه من الفانيليا، وعليهم 3 بيضات، وهضربهم كويس قوي مع بعض لغايه لما لونهم يبقى فاتح. وبعدين هفضيه واحط عليهم 3 كوبايات ونص من الدقيق، وتلت كوبايه من النشا، ومعلقه صغيره من البيكنج باودر، ورشه من الملح. الدقيق بقى هنا بنزود بالتدريج وبنقلب، لو احتاجنا تاني بنزود. بلاش نزود الدقيق كل مره واحده علشان العجينه ما تشققش معانا، ولا حتى لو شققت اشمعنى احنا وشنا يكرمش ويشقق يعني. فايدة بقى النشا هنا ايه؟ بيخلي البسكوت يقرمش، ولو مش بتحبوه مقرمش بتحبوه طري ما تحطوش نشا، واستبدلوا كمية النشا بالدقيق. بعجنها لغاية لما تتلم معايا وتبقى عندي عجينة ناعمة مش بتلزق. ونخلي بالنا ما نعجنهاش زيادة عن اللزوم علشان البسكوت ما ينشفش معانا. مجرد ما العجينة بتتلم خلاص بنوقف عجن. هنغطيها ونحضر خليط السمسم. بعد ما السمسم برد كويس قوي هجيب معلقتين كبار من عسل النحل او الشربات الحلويات التقيل، وعليهم معلقتين كبار من المية، ونقلبهم كويس قوي مع بعض. وبعد كده بحط عليهم السمسم. خليط الميه بالعسل ده علشان يخلي السمسم يمسك كده في البسكوت كويس وما يقعش، وبيديله برده تسكيره حلوه. اللي مش حابب يعمل خطوه العسل بالميه دي مفيش مشكله، ممكن يستخدم السمسم كده زي ما هو. وبعد كده بفرده على صينيه واسعه. دلوقتي بقى هدهن مسحه بسيطه قوي من الزيت على الحاجه اللي انا بفرد عليها العجينه. باخد حته عجينه صغيره قد واحده عين الجمل كده، وبحط عليها كيس وبفردها مستطيل يكون رفيع على قد ما اقدر. وبعدين بحط عليها صباع العجوه وبقطع الاطراف وبلفها عليها وببرمها تاني علشان العجينه تتقفل كويس من كل ناحيه. نخلي بالنا واحنا بنفرد العجينه نغطي باقي الكميه اللي في الطبق علشان ما تنشفش. وبعدين باخد الصباع وبحطه على خليط السمسم وبرمه كويس قوي علشان يتغلف بالسمسم من كل ناحيه. انصحكم بقى في الخطوه دي تلبسوا جوانتي، لان السمسم زي ما انتم شايفين بيلزق في الايد. وبعدين نخلصهم كلهم ونقطعهم بالحجم اللي احنا حابينه. نحاول نقطعهم قد بعض على قد ما نقدر علشان كده يبقى شكلهم حلو كده في التقديم. وبعد كده برصهم على صينيه وبدخلهم فرن متسخن على درجه حراره 200 تقريبا لمده من 20 ل 30 دقيقه، برضو ايه على حسب حراره فرنكم. وبعدين بشغل عليه الشوايه ياخد لون ذهبي من فوق، والنبي فيه حلاوه وجمال بالشكل ده. ناخد بقى واحده ونغطسها في كوبايه اللبن وناكل بقى، طعمها حكايه. شايفين بقى شويه النشا خلوه يقرمش ازاي زي البسكوت، طعمه ولا يا ولا. جربوا بقى علشان تفطروا بيه كل يوم. وما تنسوش دلوقتي تعملوا لايك وشير لو حابين يعني، واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي، وباي باي.